السلام عليكم بونجور تو الموند مرحبا بكم معنا من جديد في القناة انفو فارماسي. اليوم راح نشوفوا البرانسيبس اي لي جينيريك ولا ديفيرونس بيناتهم. انتظرونا بعد الفاصل. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بلايك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. alors قبل ما ندخلوا في لو برانسيبس جينيريك لازم نعرفوا لا dénomination du médicament. شحال عنده le médicament maintenant. En fin de compte le médicament عنده 3 noms. Le nom chimique, la dénomination commune internationale ou le nom commercial. وشنو هي la différence بيناتهم؟ كي تكون لا موليكول جديدة تكون في المختبر يعطولها un nom chimique يعني correspond à la formule chimique de la substance qui compose le médicament, surtout utilisé par le chercheur. هذا le chercheur اللي يخدم بها التركيبة الكيميائية. par exemple باراسيتامول في الحقيقة اسمه ماشي باراسيتامول ولكن الاسم التركيبة الكيميائية تاعو هي الاسيتامينوفين. كل مادة فعالة عندها اسم كيميائي. حنا ما يهمناش، يهم لي شيرشور هما اللي يهمهم هاد لو نون شيميك. ان فوندور ان فارماسي ولا عمال الصحة اون جينيرال يستعملوا لو DCE. شنو هو لو DCE؟ correspond au nom de la substance active qui compose le médicament. C'est le nom scientifique يعني هو الاسم العلمي. بعد ما يديروا الاختبارات ويديروا لي ريشيرش على لا موليكول خلاص تنجح يخرجوها للمارشي يعطولها ان نون. هاد لو نون يكون ادمي بور تو لي بيي دو موند يعني تو لي بيي شناوا روس امريكان عرب كامل يستعملوا هاد الاسم ويكون سهل النطق لكل هاد لي بيي. داكور est enregistré par l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé اللي هي منظمة الصحة العالمية. داكوغ خلاص درنا DCE. دوكا لي لابوغاتوار يبداو يخدموا فيه. شاك لابوغاتوار يخدم هاد لا موليكول اكتيف باغ اكزومبل لي بيبروفين. شاك لابوغاتوار راح يعطيها ان نون كوميرسيال خاص به. هو صح يخلي لو برانسيب اكتيف يبان من تحت لو DCE مكتوب من تحت ولكن الاسم الكبير اللي جاي من الفوق هذاك سي لو نون كوميرسيال الخاص باللابوغاتوار اللي صنع لا موليكول. باغ اكزومبل الفولتارين لابوغاتوار نوفارتيس هو اللي صنعها. فوتريكس لابوغاتوار حكمة. فولتوم لابوغاتوار فارماليونس. بيوفيناك لابوغاتوار بيوفارم. ولكن اون فان كونت كامل سي دو ايبوبروفين. باردون ديكلوفيناك دو صوديوم ماشي ايبوبروفين. باردون. خلونا الان نشوفو كاس كان ميديكامون برانسيبس et un médicament générique. Un médicament princeps est un médicament qui incorpore pour la première fois un principe actif qui a été isolé ou synthétisé par un laboratoire pharmaceutique. Très bien. Maintenant, un laboratoire pharmaceutique لما يكتشف يسنتيتيزي يعني يكتشف موليكول جديدة ما كانتش من قبل sur le marché. لو ميديكامون نهار اللي خرجوا لو مارشي يعتبر هذاك لو ميديكامون اسمه برانسيبس معناتها اوريجينال دوريجين. يكون هذا il s'agit en quelque sorte du médicament original. Très bien. Il est protégé par un brevet d'une durée variable de l'ordre de 10 ans. Il y a un moment 20 ans. Donc on dit comme à l'âge 20 ans mais 10 ans. Puisque هذا le brevet. Donc on qu'est-ce que ça veut dire brevet? لما يكتشفوا هاد المولكول جديدة يروحوا يحطوا دوسي يولوا محميين بان بروفي ما يخلو اوكان لابوغاتوار يخدم لا مولكول هذيك ويدير عليها لي ريشيرش بيان qui assure au laboratoire qu'il a déposé l'exclusivité de son exploitation et de sa commercialisation. يعني يدير لي ريشيرش وحده ويكوميرسياليزيها وحده ما يخلي اوكان لابوغاتوار يقدر يبيع في لو مارشي هذاك لمده 20 طون. 10 الاولين يروحوا كامل في لي ريشيرش و 10 التاليين اللي يروحوا في لا كوميرسياليزاسيون باش يعاودوا ريكوبيريو الدراهم تاع لي ريشيرش تاعهم باسكو راح يصرفوا يا دي مليار باش يجيبوا لنا موليكول جديده. دوك نهضروا على السيكل دو في ديالها. Maintenant, qu'est-ce qu'un médicament générique? Un médicament générique utilise un principe actif déjà connu et déjà utilisé auparavant dans un princeps. Le princeps qu'on a dans les مقبل. خلاص دار لا موليكول سي بون ان برانسيب اكتيف معروف سي بون خدم به كما قلنا حنايا لمده 10 سنين 7 سنين سا ديبون شحال خدم به كوميرسياليزاه وحده.
quand lorsque le brevet accordé pour l'exploitation d'un princeps est expiré, هذاك le brevet اللي هضرنا عليه خلاص تنتهي مدة الصلاحية تاعو, n'importe quel laboratoire peut mettre en point un médicament qui le copie et utilise le même principe actif. يعني الجينيريك هو كوبي تاع البرانسبس, ولكن البرانسبس هو اللي يكتشف لا موليكول ويكوميرسياليزيها لوحده حتى ينتهي البروفي تاعو لمدة 20 سنة. من بعد يجي نيمبورت كال لابوراتوار يقدر يخدم موراه هذيك لا موليكول. Comment identifier le médicament générique? كيفاش نعرفوا بلي هاد لا بواط سان جينيريك ولا اوريجينال؟ سهلة. Le médicament générique peuvent être dénommés de deux manières différentes. Soit يديروا DCA plus le nom du laboratoire ou le nom de fantaisie suivi de JI. يعني par exemple fait la planche عندنا les Firalgan c'est le médicament princeps معناتها هما le laboratoire تاعهم اللي اكتشف لا موليكول تاع لو باراسيتامول, والفوقاني هذاك c'est le paracétamol Teva médicament générique. واش قلنا قبيله؟ قلنا يديروا لو نون تاع لابوراتوار ويزيدوا برانسيب اكتيف. باغ اكزومبل كيما هنايا برانسيب اكتيف شنو هو؟ باراسيتامول, زادوا داروا باراسيتامول تيبا. فوالا هنا تعرف باللي ستان جينيريك باسكو لا موليكول تاع الميديكامون برانسيبس راح يعطي اسم جديد, ما يعطيش اسم تاع دي سي لو برانسيب اكتيف ويزيد له لون تاع لابوراتوار. نو, يعطيها اسم جديد كيما هنا افيرالغون هما اللي اكتشفوا باراسيتامول مي عطاولها اسم باراسيتامول, هما اللي عطاولها هاد لو ديسيي. داكور. سينون الا ما صبتش لو ديسيي بلس لو نون دو لابوراتوار لقاو ان نون كوميرسيال ومكتوب قدامه صغيره جي اي معناتها جينيريك. يعني هذه باش نديفيرونسي باك بين لو برانسيبس و الميديكامون جينيريك. كيما راكم تشوفوا هنايا لاموكسيسيلين عندنا الامودكس جي اي في الجينيريك وكلاموكسيل ديريكتومون هو لو برانسيبس. لا كيستيون posée هي pourquoi un principe c'est plus cher que le générique. علاش دائما principe يكون غالي على جينيريك؟ باسكو لي ديبونس والدراهم اللي حطوهم لابوراتوار اللي اكتشف لا موليكول جديده ما حطوهمش لابوراتوار جينيريك. الديفلوبمون دا ميديكامون ديروا لي ريشيرش عليه ايتو. كوم هنايا اولا باش يخرج ميديكامون جديد لازم يديروا عليه دي ريشيرش فوندامونتال, يديروا دي ريشيرش على تقريبا 10,000 موليكول في عامين ولا 3 سنين باش يجبدوا لنا تقريبا 250 موليكول, يديروا عليهم دي ريشيرش بري كلينيك, يروحوا يسيوهم على لي زانيمو اي لي تيسو. من بعد لما يسيوهم على لي زانيمو لمده عامين 3 سنين اخرين وهما يسيو, يروحوا يديروا لي ريشيرش كلينيك هاد المره على الانسان. يجوزوا باغ 3 فاز, لا فاز 1 2 3. واش يديروها؟ la première phase يديروا l'évaluation de la tolérance et détermination de la dose du traitement. يعني يحسيوا على 10 حتى 40 واحد يكونوا ماشي مرض, يكونوا ناس صحاح, يسيو عليهم يقعدوا يزيدوهم في لا دوز حتى يصيبوا لا دوز اللي تعطينا ايفي انديزيرابل. من بعد يروحوا لا فاز 2 يروحوا يديروا هاد لي ريشيرش يحوسوا على ليفيكاسيتي تاع الدواء, يبداو يطلعوا في لو نومبر تاع الناس من 40 حتى ل 80 باسيون, ولكن هاد المره يديروا الناس مرض ماشي اصحاء كما في المرحله الاولى. لما يلقاو ليفيكاسيتي تاع الدواء يروحوا يديروا ليفالواسيون دو لا سوبيريوريتي بارابور او تريتمون ستاندار اللي درناه في لا فاز الاولى. سي بون صابوا لا موليكول داروا ليها كامل التست تاعهم, يروحوا يحطوا ان دوسيي بور لوتوريزاسيون دو ميز سور لو مارشي AMM كي هما تاني يعاودوا يدرسوا الملف تاعهم مده عام ولا عامين, تما يا اما يعطوهم لوتوريزاسيون يحطوا لو برودوي سور لو مارشي سي بون يديبوزا, سينو يعاودوا يريفوزيو لهم لو دوسي ديالهم. الوغ نحسبوا مع بعضنا عامين 3 سنين في ليطاب الاولى, عامين 3 سنين في ليطاب دوزيام, 5 سنين حتى 7 سنين في ليطاب تروازيام, وعام ولا عامين باش يعطوا لهم لاكور. شحال تولي؟ نفرض ماكسيموم 3 7 دونك 13 14 15 سنه باش عطاوهم لاكور باش يحطوا. حنا قلنا البروفي شحال تاعو 20 سنه, البروفي اللي يحميهم على الاول. الوغ واش تقعد لهم 5 سنين باغ اكزومبل في هذه الحاله
باش يكوميرسياليزيوه وحدهم سور لو مارشي، ومنا جا لو بري الغالي تاع لو برانسيبس. يديبوزيو شوفوا شحال يديبونسيو دو لارجون في هاد لي ريشيرش كامل. الوغ من بعد 20 سنه سي بون لو بروفي ايت اكسبيري. هنا في هاد الحاله يقدر اي لابوراتوار يحط موليكول جديده، ولكن هاد لي زيتاب اللي كنا نهضروا عليهم دوكا كامل ما يديروهمش لابوراتوار اللي يخدم ان ميديكامون جينيريك، ولكن فقط يسويفي لا فارماكوفيجيلونس، وهي المراقبه تاع الدواء من بعد ما يتحط في لو دومين بيبليك للناس كامل. بيان سور لازم يراعي الشروط تاع لا سيكوريتي وليفيكاسيتي كامل تاع الدواء ما قبل ما هو ثاني يطلو لاكور. مي انا نهضروا على هاد لي زيتاب كامل تاع لي ريشيرش ما يديرهمش. ابار سا لازم يثبت الفعاليه تاعو قبل ما يحطو سور لو مارشي، ولكن مام في هاد الحاله ما راحش يديبونسي دو لارجون كيما لو برودوي اوريجينال. يلا نشوفوا لا ديفيرونس بين ان ميديكامون جينيريك و ان ميديكامون دوريجين. Bon, la première différence هي le prix. قلنا لو بري تاع لو برانسيب سي كون طالع، لو بري تاع جينيريك كون هابط، وهدرنا عليها في لي زيتاب تاع لي ريشيرش وشرحناها يعني باكمل وجه. لا دوزيام ديفيرونس تكون في لو برانسيب اكتيف. انا نشوفو منا يساوي معناتها لو ميم برانسيب اكتيف، ما عندهمش الدروا يبدلوا في لو برانسيب اكتيف، ما عندهمش الدروا يبدلوا في لا فورم فارماسيوتيك، يعني كومبريمي يقعد كومبريمي، بوماد تقعد بوماد، هادوما لي فورم فارماسيوتيك. ليفي ثيرابوتيك يعني واش لازم يدير الدواء باغ اكزومبل اونتالجيك، يعني يقعد اونتالجيك ما يبدلوش فيه. يبدلوا ولا ديسي. الوغ لا ديسي سي لو ميم، باراسيتامول هو باراسيتامول ما يبدلوا فيه ولا حرف. فاش يبدلوا في ليكسيبيون اللي كنا هضرنا عليه في الفيديو اللي فات، اكسيبيون و برانسيب اكتيف. عندهم الدروا يبدلوا شويه لي زيكسيبيون، من هنا تجي الالرجي. كما قلت لكم كاين جينيريك يكون فيه الرجي وخد اخر ما فيش الرجي من ليكسيبيون، والدروا يبدلوا في لو نون كوميرسيال. هذه حاجه باينه، لو نون كوميرسيال شاك جينيريك عنده نون كوميرسيال خاص به. ان شاء الله نكونوا وفينا وكفينا ودرنا لا ديفيرونس بين برانسيبس وجينيريك. لا بروشين فوا ان شاء الله راح نتلاقاو في لي فوا دادمينستراسيون ولي فورم غالينيك. سلام. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بلايك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.